بسم الله الرحمن الرحيم على بركة الله. الآن إن شاء الله غادي نشرحوا واحد الدرس الأول اللي كاين في شعبة الاقتصاد والتدبير. الدرس الأول في مادة الكونتابيليتي لو بيلون. إن شاء الله غادي نشوفوا لا ديفينيسيون دو بيلون، الإليستراسيون يعني كيفاش واش طابلو واش منحنى واش هاد لو بيلون كيفاش داير، إكسبليكاسيون دي كلاس ou le bilan et le résultat ou un exercice. Voilà. أول حاجة عندنا la définition. La définition, le bilan est un tableau qui représente la situation patrimoniale. Voilà, la situation patrimoniale de l'entreprise à un moment donné, généralement établie à la fin de chaque exercice comptable, au 31/12/1. Voilà. دابا هاد لو بيلون ما هو الا واحد الطابلو اللي كيعطينا الحاله الماليه، زعما اشنو كتملك الشركه، لان الشركه هي لونتربريز ماشي واحد لينيتي ستاتيك. من كنقول لو بيلون ديال اليوم راه ماشي هو ديال غدا، فهم كيدير يعني لحقاش انه لونتربريز كدير واحد المجموعه من العمليات اللي من خلالها او مرتبطه بالوقت. يعني ماشي بالضروره يكون لو بيلون ديال هذا العام بحال العام اللي جاي، ولا البيلون ديال هذا الشهر الجاي. كاين فلوس كيدخلوا وكاين فلوس كيخرجوا، وبارفوا كنشريو وكنبيعوا. هذاك الشيء علاش كنديروا لو بيلون في لا فان ديال ليكزارسيس. وكاين واحد لو مو باتريمونيال، يعني لو باتريمون. لو باتريمون de l'entreprise est l'ensemble des biens corporels et incorporels, des droits, créances et obligations d'aide dans une période donnée. من كنقول واحد الباتريمون ديال واحد لونتربريز يعني كنعني بيه واحد لي بيان، يعني مثلا من كنقول كوربوريل سوا تيران سوا ماتريال دو ترونسبور سوا ماتريال انفورماتيك، يعني لي ماتريال شي حاجه كوربوريل. من كنقول انكوربوريل سوا فون كوميرسيال سوا لا مارك et ainsi de suite. من كنقول دي droits de créance et obligation des dettes، يعني droit de créance يعني نقدر نكون انا كنبيع كندير لا فونت دي مارشانديز، يعني كيكونوا عندي واحد لي كريونس، يعني واحد الديون ديالو عند الكليون خاصو يجيب لي الدين ديالي. من كنقول اوبليغاسيون دي ديت يعني انا كنشري واحد لا ماتيير بروميير ولا واحد لا مارشانديز، يعني خاصني نخلص لواحد الفورنيسور واحد لا ديت dans une période donnée. Voilà. Mais la définition, ندوزو l'illustration. Illustration ديال le bilan. Voilà le bilan. Le bilan d'une entreprise ciel au le débit ديال 2000 le 1/1/2000 se présente de la façon suivante. Voilà. عندنا le passif عندنا l'actif. من كنقول l'actif يعني les emplois. من كنقول passif يعني les ressources emploi، يعني لي زومبلوا هذاك الممتلكات ديال الشركه، لي ريسورس مين جابت الفلوس باش شرات هذوك الممتلكات. فوالا. اول حاجه غادي نشوفوا شحال كاين من كلاس. كنعرفوا انه كاينين 6 ديال لي كلاس. واحد سو فورم د 5، يعني واحد هو الفينونسمون بيرمانون، جوج لاكتيف ايموبيليزي، 3 اللي هو لاكتيف سيركيلون، 4 اللي هو الباسيف سيركيلون، 55 بالنسبه للتريزوروري باسيف و5 بالنسبه للتريزوروري اكتيف. فوالا. غادي نشوفوا لي كونط اللي محطوطين هنايا. الا غنبداو باول حاجه بلي زاكتيف. كنعرفوا انه الاكتيف ايموبيليزي فيه جو بونس 4 ريبريك. الاول فيه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، وفيه لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، الثالث immobilisation corporelle، والرابع financière. دونك من كنقول فري دو كونستيتيسيون هذا سي لي فري دو كونستيتيسيون هو باش كتاسس الشركه، يعني سي اون immobilisation en non valeur. من كنقول فون كوميرسيال هذا سي اون immobilisation اللي هي انكوربوريل. ماتريال انفورماتيك كوربوريل. تيتر دو بارتيسيباسيون اللي هي هادو سو سون دي زاكسيون اللي كيكونوا ا لون تيرم، اللي كيكونوا في لاكتيف ايموبيليزي، هما سو سون دي ايموبيليزاسيون فينانسيير. تيتر دو بارتيسيباسيون هما لي زاكسيون.
هما هذوك الاسهم. كندوز لاكتيف سيركيلون، عندي لا مارشانديز، عندي برودوي فيني، عندي كليون. فوالا من بعد غادي نشرح لكم اي كونت اشنو اي كلاس، يعني هادو راك لي كلاس: كلاس 1 كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 4 55 5. فوالا عندنا تريزوروري اكتيف لا بونكيس، الكابيتال لومبران بالنسبه للفينونسمون بيرمانون، والباسيف سيركيلون فورنيسور تيتر دو فالور اي بلاسمون. هادي تي في بي، هادو ce sont des TVP. يعني TVP هما هادوك لي زاكسيون ou bien les obligations اللي كيكونوا à court terme، و TP هما لي زاكسيون اللي كيكونوا à long terme. فوالا عندنا تريزوروري باسيف. غادي نشرح لكم اي كلاس. نبداو بالباسيف من كنقول، ou bien نبداو بالاكتيف. فوالا لاكتيف كنعرفوا فيه حنايا ثلاثه. كنعرفوا اول حاجه l'actif immobilisé, وكاين l'actif circulant يعني هذا كلاس 2 هذا كلاس 3، وكاين تريزوروري اكتيف اللي هي لا كلاس 5 ou bien لا ماس. كنقدروا نقولوا كلاس ou bien ماس. فوالا حيت عندنا حنا لاكتيف ايموبيليزي. هاد لاكتيف ايموبيليزي هما هادوك الممتلكات ديال الشركه، وقلت لكم راه كيتكونوا فيه لي زيموبيليزاسيون. هاد لي زيموبيليزاسيون كاينين 4. قلنا كاين اون نون فالور، وكاين كوربوريل، كاين لانكوربوريل ايموبيليزاسيون كوربوريل، كاين incorporel وكاين فينانسيير. المهم انا نشرحوا اشنو كيعني هاد لاكتيف ايموبيليزي. هاد لاكتيف ايموبيليزي قلنا هذاك الشيء اللي كتمتلك الشركه، دونك ا كونديسيون غادي يكون سيبيريور 12 موا، يعني كبر من عام. يعني ما كنقول انا في لا كونطابيليتي كنقول سيبيريور 12 موا، يعني راه ا لون تيرم. هاد لاكتيف ايموبيليزي هو هذاك السيكل دانفستيسمون، يعني كنشد واحد الفلوس كنشري بهم واحد لي ماتيريال، يعني كنانفيستي. شديت فلوس شريت بهم واحد التيران، يعني انفيستيت. يعني هذا سي ان سيكل دانفستيسمون. ندوزو لاكتيف سيركيلون. لاكتيف سيركيلون هو اللي كيجمع دوك العناصر او الممتلكات اللي كنستعملوها في النشاط العادي ديالها، يعني سيكل ديكسبلواتاسيون. يعني ما كنشري مارشانديز، يعني كندير واحد لي زوبيراسيون ديكسبلواتاسيون. وكاين تريزورور اكتيف هما لي ديسپونيبيليتي، يعني انا عندي واحد الفلوس كنتصرف بهم. ديسپونيبيليتي مثلا لا بنك، عندي في لا بنك ولا عندي في لاكاس يعني اسبيس. دونك اي فلوس تحت التصرف ديال الشركه يعني اسبيس راهم داخلين في تريزوروري اكتيف. فوالا دابا غادي ندوزو للباسيف. دابا دوينا على لاكتيف وقلنا لاكتيف فيه لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركيلون، وفيه تريزوروري اكتيف. دونك غندوزو دابا الباسيف كما قلنا هما هذوك الموارد ولا مين جاوني الفلوس. دونك كاين فينونسمون بيرمانون، كاين باسيف سيركيلون، كاين تريزوروري باسيف. فوالا دابا غادي نشرح لكم اشنو كنعنيو هادشي. يعني ما كنقول انا الباسيف الفينونسمون بيرمانون هما منين جاو دوك الفلوس، سوا بكابيتال يعني واحد الراس مال، سوا بأومبخان يعني من كيجيبوا هذوك لي زاكسيونير، يعني هذوك المساهمين كيجيبوا واحد الكابيتال، ولكن ما كافيش. اش كنديروا؟ كنزيدوا اومبخان يعني قرض. يعني كاين في كلاس ان اومبخان اوبري لي زيتابليسمون دو كريدي، emprunt auprès des établissements de crédit. Voilà. كاين الباسيف سيركيلون. دونك هاد الفينونسمون بيرمانون مازال ما كملتوش، كيكون حتى هو ا لون تيرم يعني سيبيريور 12 موا. وبالنسبه للاكتيف سيركيلون انفيريور 12 موا.
يعني ملي كنقول انفيريور 12 موا يعني ا كور تيرم، و سيبيريور 12 موا يعني لون تيرم. بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي وبالنسبه للفينونسمون بيرمانون اللي هو الكلاس 1 ou bien classe 1 financement permanent supérieur 12 mois. Voilà. Au passif circulant. Passif circulant انه كان مثلا من كنشري واحد السلعه خاصني نخلصها. الا خلصت وما كملتش الفلوس يعني كيولي عندي واحد لا ديت. هذيك الديت هو الكونت فورنيسور. يعني الفورنيسور هو من عند من كنشري واحد السلعه ما كملتش ليه الفلوس يعني غادي يولي يسالني واحد لا ديت. فوالا العكس ديال هنايا لاكتيف سيركولون انا بعت له عاد الكليون وبقيت كنسالو ديت. هذيك الديت ما كتسماش ديت، تسمى كريونس. هي راه عندهم نفس المعنى دين، ولكن ديت بالنسبه للفورنيسور هو فورنيسور كيسالني. من كنقول كريونس انا كنسال الكليون. فوالا تريزوروري باسيف مثلا من كنشري واحد السلعه وعندي فلوس في لابونك وما قادرش انا نكملهم. ما عنديش كيفاش مثلا شريت واحد السلعه ب 100 مليون وانا عندي في لابونك غير 90 مليون. دونك من كندير الشيك لهذاك الفورنيسور كنعطيه كتبقى خاصها 10 المليون. لابونك هي اللي كتعطيها ليه وكيولي عندي ان كريدي او نيفو دو تريزوري باسيف. يعني الموا كيكون بالموا يعني لابونك اللي كتسالني الفلوس. كون كانوا عندي الفلوس في لابونك يعني غادي نجيو نحطهم في التريزوروري اكتيف. ولكن هنايا العكس، هنا لابونك هي كتسالني. علاش؟ حيت زادت انا كنت غنشري ديك السلعه ب 100 مليون، كنت غنشريها ب 100 مليون وكتبت في الشيك 100 مليون للفورنيسور باش يمشيو. من مشى هذاك الفورنيسور لابونك انه لابونك كتقول لي راه عنده غير 90 مليون، حنا غنكملوا لك حتى ل 100 وغادي نوليو نسالو حنا الشركه. هذيك الشركه ديال الكونت ديالها غادي نوليو نسالوها 10 ديال المليون. فوالا ودائما اكور تيرم يعني في اقل فتره خاصها ترجع الشركه هذوك الفلوس. فوالا دونك هادو هما ليكسبليكاسيون ديال لي كلاس او بيان لي ماس. دونك غنشوفوا من بعد غنشوفوا واحد الريزلتا. دونك كما كنشوفوا انه كاين باسيف و اكتيف. باش كنشوف انا الريزلتا خاص يكون توتال ديال لاكتيف. هذا توتال يعني خاص يكون لاكتيف ايغال باسيف. اش من برينسيپ هذا كنحترمو؟ برينسيپ ديال بارتي دوبل. فوالا كاينين جوج حالات، سوا الا بغيت نخرج الريزلت بعدا ديال ليكزيرسيس خاصني ندير توتال ديال لاكتيف موان توتال ديال الباسيف. كما كتشوفوا هنا 890,000 ناقص 890,000 يعني صفر. فوالا دونك غنشوفوا الحاله الا كان الباسيف صغر ولا كان اكتيف صغر. دونك سي لاكتيف سيبيريور باسيف يعني لاكتيف كبر من الباسيف، يعني هاد لاكتيف هذا كبر من الباسيف يعني بيرت عندنا. الا كان لاكتيف انفيريور باسيف يعني لاكتيف صغر من الباسيف يعني عندنا بينيفيس. فوالا لا العكس، هنايا لاكتيف الا كان كبر من الباسيف يعني بينيفيس، وإلا كان لاكتيف انفيريور باسيف يعني بيرت. فوالا هاد لي كونت فين كنديروهم في البيلون؟ ها الكونت هذا بيرت كندير موان عندي بيرت كندير هذاك لا ديفيرونس هذاك الفرق بيناتهم. المهم غنشوفوا هادشي سوا بينيفيس. الكونت اللي كنحط هنايا هو ريزلتا نت دو ليكزيرسيس. هذا هو الكونت اللي كنحط هنايا في لاصه البيرت ولا البينيفيس. دونك على حسب الريزلتا اللي خرجت ليا الموا غنحطها بالموا. كما قلنا الا بغيت نحسب الريزلتا خاصني ندير لاكتيف موا الباسيف. فوالا غادي نشوفوا دابا واحد لابليكاسيون اللي غادي تبين لكم الامور واضحه اكثر. فوالا او 1 يعني لو ديبي ديال ليكزيرسيس ديال 2003 les éléments de bilan de la société entreprisielle sont les suivants. Voilà عندنا construction يعني 300,000 درهم 300,000. عندنا موبيليات بيرو 60,000. عندنا ماتريال انفورماتيك 100,000. مارشانديز 330,000. برودوي فيني 330,000. بنك يعني ديسبونيبيليتي اكتيف 60,000. بارفوا كتلقى لا بنك ولكن ديسبونيبيليتي باسيف يعني هذه هنايا الا كانت اكتيف
هنا فوالا كاس 200,000 20,000 كابيتال 700,000 اونبران 350,000 و ديت فورنيسور 190,000. انا اش غندير باش الا كنت في الامتحان باش ما نتخربقش؟ كنعرف انا كونستركسيون في كلاس 2، موبيلي دو بيرو في كلاس 2، ماتريال انفورماتيك كلاس 2، مارشانديز كلاس 3، برودوي فيني كلاس 3. علاش في الامتحان كيعطيهم لك مخربقين؟ كيعطيك يقدر يبدا لك بونك، يقدر يبدا لك بكابيتال، يخربقهم لك. يعني خاصك انت دير واحد الكلاسيفيكاسيون. نبداو كلاس 2 كلاس 2 3 3 لا بونك 5 كلاس 5 كاس كلاس 5 كابيتال كلاس ان امبران اوبري كلاس ان ديت فورنيسور كلاس 4. دونك غنمشي وغنحطهم هنايا بلي مونطون ديالهم. هنايا مونطون في لاكتيف ايموبيليزي عندي كونستركسيون، نقدر ندير كونستركسيون، نقدر ندير باتيمون على حسب. المهم ماشي مشكل. كونستركسيون عندي 300,000 موبيلي دو بيرو ونحطهم بار اوردر. تقدر تكون عندي فخي كونستيتيسيون، يعني خاص ولا فخي بريليمينير خاصني نديرهم قبل ما الكونستركسيون باش نحترم هذيك البرانسيب دو كلارتي. موبيلي دو بيرو عندها 60,000. ندوز للماتريال انفورماتيك، عندي فيها ماتريال انفورماتيك 100,000. دونك هذه مشات 100,000. بالنسبه دونك عندي غير 3. دونك غنديز للكلاس ديال 3 لاكتيف سيركينو. عندي فيه لا مارشانديز 330,000 درهم. هذه مشات. ندوز البرودوي فيني حتى هو كاين هنايا برودوي فيني حتى هي 330,000. ندوز التريزور. دونك هذه مشات حتى هي. ندوز لا بونك 60,000 درهم. ندوز لا كاس فوالا كاس عندنا 20,000. دونك هادو مشاو حتى هما بجوج. دونك ما بقاش عندي شي حاجه في لاكتيف. دونك نقدر نجمع هادو. عندي 300,000 زائد 60,000 زائد 100,000 فوالا. دونك هادي حسبتها 100,000 زائد 330,000 زائد 330,000 زائد 60,000 فوالا زائد 20,000 دونك عطاتنا 120 فوالا ولا 1,200,000 فوالا. غادي نعاود نحسب بالزربه. 300,000 زائد 60,000 زائد 100,000 زائد 330,000 زائد 330,000 زائد 60 زائد 20 هي 80,000 اللي هي 120,000. هذا هو التوتال ديال لاكتيف. فوالا دابا غادي ندوزو لي كونط ديال الباسيف. عندنا فينونسمون بيرمانون ان كابيتال دو 700,000 درهم. ندوزو لومبران 350 يعني 350,000 درهم. وعندنا دات فورنيسور هي اللي في كلاس 4 يعني فورنيسور ديالاش دونك 190 ou bien 10,000 درهم. فوالا كنعرفو حنا لاكتيف ايكال 1,200,000 درهم. غنشوفو دابا الباسيف. عندنا 700,000
dirhams, 700 000 dirhams, plus 350 000 dirhams, plus 190,000. Voilà, تعطني 100 وبيان تعطني 1,240,000. دونك غنشوف انا الريزلتا غنرجعوا لهذا المثال هذا. الريزلتا دونك كنشوفوا انه الباسيف سيبيريور لاكتيف، يعني هنا اوتوماتيكمون كنقول انه راه بيرت فهم، حيت عندي لاكتيف سي انفيريور لو باسيف، باسيف هنا كبر. دونك غنشد لاكتيف يعني 120 الريزلتا باش تخرج الريزلتا ناقص 1,240,000 غتعطيني ناقص 1,200,000 120 1,200,000 ناقص 1,240,000. فوالا لا خطأت في الحساب. 1,200,000 ناقص 1,240,000 دونك غتعطيني موان 40,000. دونك هاد 40,000 راها بيرت. دونك غنجي وغنديرها كما قلت لكم، هي نورمالمون كدير هنا تحت الكابيتال باش نبقاو محترمين هذاك اللغط اللي كاين في البلان كونطابل، خاصها دير تحت الكابيتال هنايا. فوالا دونك غندير نورمالمون هنا، ولكن ما بقاش ليسباس. ريزلتا دو ليكزارسيس ونجي وندير ناقص 40,000. علاش درت ناقص 40,000؟ باش يخرج لي التوتال باسيف، حيت الباسيف كبر من لاكتيف. توتال باسيف باش يخرج لي 1,200,000. فوالا باش نبقى محترم هذاك البرانسيب ديال لا بارتي دوبل. يعني البرانسيب ديال البارتي دوبل اش كيقول لنا؟ دي بي ايكال كريدي. دونك لو دي بي يعني لاكتيف ايكال باسيف. فوالا ان شاء الله في الفيديو التالي اللي مور هذا غادي نشرحوا اشنو هو الجورنال. ما تنساوش ابونيو لاشين باش يوصلكم دائما الجديد.